السلام عليكم يا ناس الخير، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة قصص اجتماعية واقعية. اليوم جبت لكم قصة ديال واحد السيدة اللي عاشت 7 سنين ديال العذاب والإهانة. صبرت وعملت المستحيل باش تحافظ على راجلها وولدها، ولكن شنو كان الجزاء؟ بقاو معايا حتى لآخر دقيقة حيت القصة مؤثرة، وبغيتكم تجاوبوني في التعليقات اذا كنتو نتوما في بلاصتها شنو كنتو غادي تعملوا. ما تنساوش تعملوا لايك، تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم، واللي باقي ما اشتركش يشترك دابا وفعل الجرس باش تنضم الى اسره قصص البقاليه. وما نزيدش يا خوتي نطول عليكم، ويلا نسمعوا القصه. أنا مزوجة هادي 7 سنين، كنت صغيرة في السن وكنت كنحمق على راجلي، كنشوف فيه الدنيا كاملة، ولكن ملي دخلت لدارهم تصدمت. سكنني مع عائلته اللي مكونة من 14 واحد في دار وحدة، وراجلي كان كيخدم بعيد وكيخليني بوحدي في وسطهم. دوزت معاهم الويل والصداع والمشاكل، الظلم والحقرة، نبقى النهار وما طال واقفة غير في التمارة، قاع ما كنسمع كلمة مزيونة أو شي معاملة مزيانة. وللأسف حتى هو ملي كيجي ما كيسولني لا كيف عاملة لا شنو خصني أو يسمع لي. كنت كيف حال شي غريبة في دار الناس. مع الوقت بديت كنكتشف شي حوايج اللي صدموني. اكتشفت راجلي كيهضر مع البنات في التليفون وكيضحك ويواعد في بنات الناس وانا غير ساكته. كنت كنلبس ونحاول نكون مزيونه ونضحك في وجهه واخا قلبي محروق. علا وعسى ينتبه لي. كنت نخمم فيه قبل من راسي، نوجد له الماكله واخا ما ناكل شي، المهم هو يكون شبعان. وفي كل مره كنت كنقول الله يهديه، دابا يتبدل، دابا يحن، دابا يفكر في راسو وفي راسي. ولكن للأسف لا حياة لمن تنادي. بقيت صابرة والسنوات كدوز، وأخيرا خرجنا من دارهم وتهنيت منهم وسكننا بوحدنا. فرحت، قلت هذه الفرصة غادي نعيش معاه السعادة ونكون راجل ومرته كيف حال الناس. ولكن والو، كتار ما زاد هملني، باقي كما هو، الهضرة في التليفون مع البنات، وكل واحد فينا كينعس بوحدو، عايش في العالم ديالو بوحدو. وفي كل مرة كنت كنبغي نهضر معاه او نعاتبو كيقلب الطبلة عليا، يقول لي انتينا اللي غلطة، انتينا مرا نكدية، انتينا اللي ما كتفهمنيش، وكيخليني اخوتي كنبكي وناكل في جنابي. واخا هادشي كامل وكنت صابرة، كنقول صبار حتى هاد العام جاني نيشان وقال لي بغيت نتزوج بالثانية. انا تصدمت، كيفاش وحنا باقين على قد الحال؟ واخوتي حتى الدار ما شارينهاش غير كاريين. تعصبت، كيفاش انا اللي صابرة على الويل الكحل في الاخر باغي يجيب وحدة اخرى تهنى فوق ظهري. حسيت براسي كيف حال مسحورة، شنو درت في حياتي باش نطيح في هاد العذاب؟ بقيت كنفكر في شبابي وصحتي، صحتي اخوتي اللي مشات على من؟ على قبلو. دابا انا بين نارين، واش نبقى ونكمل في هاد الدل ونضيع شبابي كامل، او نطلق ونضحي ب7 سنين ونبدا من جديد ونوقف على رجلي؟ أنا واخا عندي الباك وباقي في عمري 26 عام، ولكن عمري ما خدمت.
حتى عائلتي ناس على قد الحال، ما يقدروش يتكفلوا بيا وبولدي. كنبكي بالليل وانا كنقول عملت اللي عليا ونيتي كانت مزيانه، ولكن هو عمره ما قدرني. واليوم بغيت نقول لكم المراه ماشي حيط تقصير، والصبر اللي كيمشي فوق طاقته كيولي مرض. بعد تفكير قررت انني نعمل اخر جلسة حقيقية بيناتنا. جلست معاه بهدوء وبلا صداع، وقلت له انا هادي 7 سنين مضحية وصابرة على قبلك وعلى ولدنا، ودابا خصني نعرف واش بغيتي نكملو او لا. خصك تحط راسك في بلاصتي. ولكن للاسف اخوتي حسيت به ما كاين حتى امل وما كاين حتى تغيير، واكتشفت ان كرامتي خصها تكون فوق اي حاجه، وباللي صحتي اهم من اي علاقه. قررت ننفصل ونبدا حياه جديده. دخلت كنتعلم الخياطه وبديت نكبر في مهارتي. 26 عام ماشي بزاف، وحياتي باقا قدامي. قررت نتهلا في صحتي النفسيه وفي ولدي. ماشي انا اول وحده او اخر وحده عطلق. اللي كيبغيك كيتبدل عليك، واللي ما مسوقش عمره ما يولي. حطيت راسي تاج، واخا الدنيا كضيق الله كبير. نبغيكم اخوتي تجاوبوني، اذا كنتو في بلاصتي شنو كنتو عتعملوا؟ تخليوه وتبداو حياة جديدة، او تبقاو صابرين معاه؟ اذا وصلتوا لهنا خصكم تعرفوا باللي كنبغيكم بزاف من القلب، وما تبخلوش عليا باللايك وبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم. يمكن تكون شي بنت كتعيش نفس المعاناة، وهاد القصة تعطيها الشجاعة باش تاخد قرار لحياتها. واللي باقي ما اشتركش يشترك دابا ويفعل الجرس، حيت قصص كيف حال هادي غتكون كل سيمانة وغادي نجيب لكم. نلقاكم في القصة الجاية وخليتكم على خير.